السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم من مطبخ أم وائل الجيجلية راح نخرج لكم على الوصفات والطبخات. اليوم راح نقدم لكم مشروب بإذن الله راح يكون شافي والشافي ربي سبحانه لهاد الموجة تاع لاغريب اللي راهي عاقبة على جميع الناس قاع راهم يعانيو. هذا مشروب مجرب جربته أنا وإن شاء الله فيه الشفاء من عند الله. كما تشوفي ناخدو هنايا الزعتر البري، الزعتر اللي موجود في الجبال ويتباع في كل بلاص، مع قشور الرمان اليابس. قشور الرمان هذا ربي يشفي الجميع إن شاء الله. هذا قشور الرمان بالطبع راح تحتفظي به من كي تاكلي في وقت الرمان خبي القشور ويبسيه ولا اشتريه، كاين عند اللي يبيعوا هاد الأشياء. هنا كما تشوفي زرارع هادو تاني نضيفوها، الآخر كما يقولوا زريعة البسباس، حبة حلاوة، كمون، قرنفل. قرنفل كما تعرفوا نافع جدا لهاد الغريب. طبعا ما راحش ندخلكم انا في المكونات تاع الاشياء، ما راحش ندخلكم في المكونات تاعو، كل واحد يبحث على المكون. المهم هذا مشروب عن تجربة مني انا، نافع 100%. كون ما شفتوش نفعني كون ما ننصحكمش به. كنا العائلة أنا والعائلة تاعي كنا في حالة، هذا المشروب بإذن الله هو اللي شفانا. كما تشوفي نحطوهم في صفاية باش ندوهم نغسلوهم، طبعا ما نحطوهمش ديريكت هكاك فيهم غبار فيهم. نضيف على هذاك الزعتر والرمان، نضيف عليهم ملعقة تاع زريعة البسباس، حبة الحلاوة، الكمون، قرنفل، ونشلوهم مليح باش يروح عليهم الغبار هذاك اللي فيهم الغبرة، مهما كان أشياء كانت معرضة للغبرة. هكا كما راكي تشوفي نشلوهم مليح ونحطوهم في قدرة تكون تغلي فيها ماء ولا كسرونه ولا شحال تحبي الكميه. انا ديما نطيب كميه كبيره باش نقعد نشرب منه عده مرات، ماشي تشربي كاس واحد وتقولي دوك نبرد، لازم تشربي عده مرات، خاصه في الليل كيما تحبي ترقدي تشربي وتغطي العرق هذاك اللي يخرج لك من من السخونيه تاع المشروب هذاك هو اللي راح يخرج باذن الله المرض معاه. هنا حتى البخار هذا نافع 100%. تحطي حاجة على راسك بايزومبل غطاء ولا خمار ولا حاجة وتخلي داك البخار تستنشقه، يشفيك من الزكام، مفيد جدا للزكام، يتسرح نيفك حاشا عزكم الله، يتسرح كأنه ما كاش مغلوق خلاص. هذه تاني طريقة تاع تبخري بهذا بالزعتر وهاد المكونات اللي معاه تاني شافية 100%. هنا كما تشوفي ناخدو المشروب هذاك نصفوه، مع نضيفولو ملعقة تاع عسل حرة، طبعا اللي عندها أحسن شيء أنه تكون عسل حرة، وإلا ما عندكش ضيف العسل الأخرى اللي تشرى من السوق، مش تاع لي كاطو، كاين عسل واحد أخرى تقريبا قريبة من العسل الحرة ولا شوية سكر. المهم هذا المشروب شوية عنده ذوق مر، قشور الرمان يجيو مرين، يقول تحمر. سينو اللي يحمل هذيك المرودية أحسن شيء يشربو بدون سكر. نضيفوا له القارص كاع نعرفوا، ما كاش اللي ما يعرفش باللي فيتامين سي نافع للزكام، نافع للاغريب، نافع لكل شيء. قارص من الاشياء اللي سخرها ربي سبحانه للعباد، فيها شفاء للناس. هي والعسل هذا عسل حر، اشياء طبيعيه فيها الشفاء من امراض كثيره. والزعتر هذا الزعتر تاني نبته سحريه، انا نعيط لها النبته السحريه، تشفي من كل شيء. انا اللي يسمعوا مريض بحاجه نقول له شرب الزعتر. وهذا المشروب تاني مفيد جدا للمعدة، المغص تاع المعدة تاع المصران الكبير تاع المهم اللي عنده أوجاع في البطن ولا الأطفال كيعودوا يتوجعوا. اللهم اشفي الجميع يا رب، إن شاء الله تجربوه ويشفيكم بالشفاء على الجميع. مع السلامة.